السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. السلام عليكم. كما كنا درنا في الفيديوهات اللي قبل، عرفنا كيفاش نديمونطريو الكونفرجونس والديفرجونس تاع لي سيري. ماشي هذاك هو الكور كامل، كاين اون بارتي سوبليمونتير اللي كتورينا كومون ديمونطر ليكيفالونس و لو بتي طو و لو كرون طو على دي سيري اللي هي غادي نديروها دابا. نخلي ليكزومبل حتى الفيديو الجاي، ما نديرها دابا ندير غير لي زانونسي ديال لي تيوريم ونخليو لي زيكزومبل. الفيديو الجاي اللي نديرو فيه سنة 2021. بون اون كومونس. كاين عندنا، وكنا ديجا هضرنا على انه الا كانت عندنا مثلا واحد السويت يو ان ايكيفالونت للفي ان، الوغ عندهم ميم ناتور. يعني الا كانت يو ان كونفيرج، الوغ حتى الا كانت يو ان كونفيرج سا ايكيفالونت دو دير حتى هادي كونفيرج ياك. وهادشي كيعطينا واحد الخاصية واحدة أخرى، هي أنه سي هادي ديفيرج أو كا دو ديفيرجونس، ألوغ عندنا هاد لا سون بارسيال ديالها من ان مثلا كتساوي واحد حتى الكرون ان، يكون إيكيفالونت هاد لا سوم من ان كتساوي واحد حتى الكرون ان تاع في ان. بيان سور البداية تقدر تبدا من واحد ولا جوج ولا زيرو، مكيهمش في لي سيري. هادي أو كا دو ديفيرجونس تكون هنا هاد لي زيكيفالونس بحال هاد ليكيفالونس كتدخل عليها لا سوم صافي. كاين عندنا او كا دو كونفيرجونس متيكونش عندنا لي سوم بارسيال، تيكون عندنا لو ريست هو لا سوم من ان كتساوي كرون ان حتى بلوس لانفيني، يعني فحال ليميت ناقص لا سوم بارسيال تاع يو ان كتكون ايكيفالونت لا سوم تاع ان كتساوي كرون ان حتى بلوس لانفيني تاع في ان. دي او كا دو ديفيرجونس. سي او كا دو كونفيرجونس سي هادي كونفيرج، وهادشي كعملنا باش نلقاو لي زيكيفالونس. بون نشوفوهم في لي زيكزومبل في الفيديو الجاي. عندنا اون اوتر شوز كنا هضرنا عليه، هي في الكومباريزون انتيغرال. كانت مثلا يو ان تساوي اف دو ان افيك اف بوزيتيف اف ديكروسونت، كنقولو ان يو ان اي هاد لانتيغرال مثلا من واحد لجوج لانفيني تاع اف او ميم ناتور، يعني سوا بجوجهم كونفيرجيو سوا بجوجهم كونفيرجيو سوا بجوجهم ديفيرجيو او ميم ناتور. وعاود عندنا حتى هنايا الحق نديرو هكا، يعني في هاد لي كونديسيون كتعطينا نوتر ريزولطا، هي ان يو ان لا ماشي يو ان لا سوم تاع يو ان من ان كتساوي واحد حتى بلوس لان حتى كرون ان دي او كا دو ديفيرجونس. او كا دو ديفيرجونس تكون ايكيفالونت لانتيغرال من واحد حتى لان حتى كرون ان بلوتو تاع اف دو تي دي تي. باش تفهموها مزيان عقلتو لهاد الشيما تكون عندك هكا سويت، هي هادي مثلا، وهادي لا فونكسيون، يعني هاد المساحة تاع هاد الفونكسيون الخضرا تقريبا بحال هاد المساحة تاع هاد السويت اللي تحت. لا سوم بارسيل هو هاد لا سوم تاع المستطيلات، والانتيغرال هو اللي تكون كونتينيو تجمع هاد تحسب هاد المساحة تاع الخضر تكونوا تقريبا قراب. هادي او كا دو ديفيرجونس. او كا دو كونفيرجونس بحال اللي درنا هنايا، او كا دو كونفيرجونس تكون لينا لا سوم بارسيال من ان كتساوي كرون ان حتى بلوس لانفيني تاع يو ان غيكون ايكيفالونت لانتيغرال
ما عرفتش سميتو من كغون تان تير بلس لانفيني تاع اف دو تي دي تي. فوالا كنلقاو لي زيكيفالونس، يعني نقدروا مثلا هنايا نلقاو به ليكيفالونس تاع واحد الانتيغرال شي حاجه. كاين بزاف ديال لي زيدي. وعاد من هادشي كامل كاين واحد جوج، واحد لي دو نقدروا نقولوا كورولير ولا شي حاجه بحال هكا. المهم اللي يحتاجوا تعاونونا في ليزيكزارسيس، حنا تنعرفوا باللي لا صوم من كا كتساوي واحد حتى ل ان، كاع ندير من ان كتساوي واحد حتى لكغون تان تاع يو ان بلس ان موان يو ان كيساوي هو يو كغون تان موان يو ان ياك. دونك اذا كانت مثلا هاد يو ان ديفيرج نقدروا نديروا ليكيفالونس هكا، صوم من ان تاع واحد حتى لكغون تان تاع يو ان بلس ان موان يو ان، اللي هي كتشبه اون كيلكو سورت ان هذه هي الديريفي تاع يو بريم. المهم اون كيلكو سورت بريم ولا لانتيغرال هي لا صوم كتساوي يو، كتشبه ليها حتى ديك كتشبه الديريفي يو ان بلس ان موان يو ان ناقص يو ان هي واحد، باش تعقل عليها. دونك نقدروا باش نلقاو مثلا شي ايكيفالونس تاع يو كغون تان الا بغينا نلقاوها نقدروا نفكروا نمشيو ندرسوا هاد لا سيري يو ان بلس ان موان يو ان. وحنا عندنا في لي سيغ عندنا بزاف ديال لي ميثود اللي كيعاونونا في الدراسات تاعهم. داكشي هادي واحد الميثود تري براتيك باش نلقاو لي زيكيفالونس تاع لي سويت. درنا من ان كتساوي واحد حتى الكون تاع فوالا. جو بونس هادشي اللي كاين. ندير لي زيكزامبل في الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا على المتابعه. لا نسيت مثلا واحد بوتيت بروبريتيات نتوما بحال هادي. الا كانت مثلا عندنا يو ان تساوي بوتيتو تاع واحد الفي ان الوغ نقدروا نستنتجو اوكا دو ديفيرجونس ان هادي راه بوتيتو تاع هادي ديك سون بارتي ان غادا من واحد حتى لكغون تان ان غادا من واحد حتى لكغون تان اوكا دو ديفيرجونس يعني ان هادي ديفيرج. نقدروا نستنتجو عاود حتى هي زعما بنفس لانالوجي مع ديك لي زيكيفالونس ان لا صوم مثلا تاع في ان غادا من واحد حتى لكغون تان تساوي لا من كغون تان تساوي بلس لانفيني اوكا دو كونفيرجونس بوتيتو تاع لا صوم من ان كتساوي كغون تان بلس لانفيني تاع في ان هاكاك هادي كونفيرج. وعاد نقدروا نقولوا ايضا ان هادي لا صوم تاع في ان بلس ان يو ان قلنا راه ايكيفالونت لليو ان اوكا او هادي ان غادا من واحد حتى لكغون تان اوكا هادي ديفيرج فيغ بلس لانفيني. دونك نقدروا نلقاو بهادي البوتيتو نلقاو هادي مثلا شي بوتيتو ديال شي سيري وحده اخرى ولا شي حاجه بحال هكا ونلقاو البوتيتو تاع هذا. المهم هادشي كامل دابا نشوفو في ليكزومبل تاع سنة 2021. صافي سي تو سا.